المكان بالعاصمة بغداد، وتحديدا الطابق العاشر، صرخت الفنانة سارة البحراني مهددة الحمداني بالانتحار. انا هسه متت انت ترتاح؟ اتواصل. واقول هذول المتسببين بمقتلي. شنو الوقاحة اللي عندك اللي تخليك تهددين وتصيحين؟ وكلش عادي يكونون خالي لي كاميرات حتى بغرفة نومي. اللي يطلع من عنده هيجي أفعال ممكن يصور بيتي، غرفة ملابسي، غرفة نومي، بكل مكان يزرع كاميرات. انت طلعتي سولفتي وتحدثت الموضوع وتناولته، هم تحدثوا واتهموك. بري نفسك. هل يعقل كل هاي الأشياء موجودة، عصام وفيديوهات، وأني أعرف وأجي أثير قضية؟ انت سمعت البصمات اللي عرضناها؟ البصمات اللي تمنتجت بطريقة تسيء إلي وتوجه لي الاتهام على أنه دا أروح له. انت قالت لهم انا اشتغل باي اجر، بس انا محتاجه 15 مليون لان عندي علاجات. بالضبط، صحيحة هاي. انت قلتي لهم؟ اي صحيحة. المخرج عليه سمعه سابقه؟ اشياء هواية هي بلشت، انت عالي اجيك كذا، ما اعرف شنو، مسجات، اكو مكالمة فيديو كانت كلش خادشه للحياة. ضحايا اخرى؟ ضحايا اخرى. نفس العمل؟ وقايلي لي الي. اتهمتيني انه انا ابتزيتك وساومتك واتصلت بيك لغرض انه تخويفك او تهديدك. شو اتضح لك بعدين؟ ما انت لا ساومتني ولا ابتزيتني، بس انا بحاله عصبية. حقي اقول لكم انتم تبتزوني لاجل اعتذار، يعني انا مو بوعي. الزوجي بنيه، اي بنيه ترى تبدل، تلبس لبسه حلو كذا، تدز تزوجها، انا من المرة متزوجة. تمام. شوف اني فترة التصوير هنا، المشاهد اللي صورتها بشقتي، من ضمنها هنا بالصاله، بالغرفة، على باب الشقة، احتاج يصوروا لي من ال monitor، افتح تليفوني احد يصور لي من ال monitor اني ادائي شلون دا ادي المشهد. فشي عادي انه استخدم الواتساب ورسل ودز وبعث من عندي الك، كلش عادي طبيعي وارد، ما ازكي بشر. هاي تصوير لل monitor لو لا؟ monitor حتى يفهم السادة المشاهدين انه شاشة التلفزيون اللي يشوفون. هاي هنا ساره ايش تسوي؟ دا تمثل بالصاله. منو لازم التليفون؟ ما اعرف منو. احدهم من الشركة دا يصور لي المشهد مالتي من ال monitor. يم ال monitor. تليفوني منو؟ مفتوح. monitor منو قاعد يمه؟ ساده الاخراج جميعا، مخرج، منفذ، مساعد مخرج، شؤون ممثلين، كلهم قاعدين. شاشة التليفون شنو تصورين بيه مقاطع الك؟ حبيبي تليفوني اعطيهم اياه، صوروا لي المشهد. okay، لا. انا دا امثل. انت تقولين تليفوني فاتحته الهم. تمام. جدا طبيعي المخرج ياخذه يدز فد مقطع من تليفوني الى تليفونه. انت من اللي تليفونك بيه اشياء خاصة الك؟ كل شيء بيه. بنيه تليفونها شنو بيه؟ اليوم انا اشتري ملابس بالمنزع، اصور هذا حلو لو لا، ادزه لاختي، صح لو لا؟ اقولها هذا حلو لو لا، تكون كات، تكون فانيله، تكون لبست، ادز الزوجي هذا حلو لو لا، اشتريه الك لو لا حبيبي، ادز.